دي ب50. بصوا عامله ازاي، 50 جنيه. بصوا دي ب50 جنيه. اي عبايه ب50 جنيه. شايفين اي عبايه من دول ب50 جنيه. اي عبايه ب50 جنيه. بصوا اي عبايه من دول ب50 جنيه. بصوا عامله ازاي، 50 جنيه. دي 50 جنيه برضو. بصوا عامله ازاي، 50 جنيه. اي عبايه ب50 جنيه. دي اللي هي الواسعه دي. بصوا كمها واسعه كده، شايفينها، 50 جنيه. اي عبايه ب50 جنيه. الشبكه دي برضو ب50 جنيه. بصوا عامله ازاي، بس ده زي تونيك. بصوا 50 جنيه برضو، 50 جنيه. اي عبايه ب50 جنيه. بصوا 50 جنيه. بصوا دي عامله ازاي، 50 جنيه برضو. ده كمها دي 50 برضو. شايفين، ودي ب50. ليها جيبين كده. اي حاجه من هنا ب50 جنيه. اي عبايه ب50 جنيه. اي عبايه ب50 جنيه. بصوا اشكال، كل دي اشكالها. بصوا 50 جنيه العبايه. بصوا دي حلوه قوي. دي بس كمها صغير لكده. دي قصيره، دي بتاعت حد صغير. دي 50 جنيه. اي حاجه من هنا ب50 جنيه. اي عبايه ب50 جنيه. اي عبايه من دول كده ب50 جنيه. وده التونيك ده ب50 جنيه برضو. بصوا 50 جنيه اهو. 50 ب50. اي حاجه ب50. بصوا دي حلوه قوي مبطنه. بصوا عامله ازاي، 50 جنيه. بصوا اي حاجه ب50 جنيه. اي عبايه ب50 جنيه. تيجي بقى هنا وتنقي اللي انت عايزاه. بصوا دي برضو 50 جنيه. اي عبايه ب50 جنيه. 15. شايفين اهي 15 اهي. اي حاجه من دول ب15 جنيه. اي حاجه من هنا ب15. بصوا الفستان ده 15. الشميز ده ب15. مش هقدر اطلع لكم كله. 15. اي حاجه من هنا ب15. بصوا 15 جنيه. بصوا مفيهاش حاجه. بصوا عامله ازاي، 15 جنيه. حلوه قوي. بصوا عامله ازاي، 15 جنيه. بصوا 15 جنيه. بصوا عامله ازاي. اي حاجه ب15 جنيه. بصوا ده 15 برضه. بصوا تحفه، 15 جنيه مفيهاش حاجه خالص. ودي 15. بصوا زي كده برضه. بصوا بس مفتوح 15 جنيه. اي حاجه يا جماعه اهي 15 جنيه اهي. اي حاجه من هنا 15 جنيه. بصوا دي مفيهاش حاجه خالص. 15. بصوا القميص ده 15. هي قميص قصير. بصوا 15. اي حاجه من هنا ب15 جنيه. بصوا ده قميص برضو بس عايز اقسم. بصوا الشميز ده 15. شايفين، وده 15. ده عامل زي جنس 15 برضو. تحفه 15 جنيه. بصوا عامله ازاي، والله جميله. 15. اي حاجه من هنا ب15. بصوا الشميز ده 15 جنيه. تحفه. بصوا عامل ازاي، 15 جنيه. دي ب15 جنيه. دي ب15. حاجات الغريبه دي برضه. اي حاجه من هنا ب15 جنيه. بصوا ده قميص صغنين كده ب15 جنيه. بتاع واحده رفيعه. بصوا ده شميز ب15. اي حاجه من هنا ب15 جنيه. بصوا شايفين الاشكال.
والله جميله ما فيهمش اي حاجه. بصوا البلوزه دي 15 جنيه. بصوا عامله ازاي، بصوا 15 جنيه مفيهاش اي حاجه. اي حاجه هنا ب 15، اي حاجه هنا ب 15. بصوا دي، بصوا دي 15 جنيه. بصوا عامله ازاي، مفيهاش اي حاجه والله تحفه. 15 جنيه. بصوا 15 جنيه، اي حاجه ب 15 جنيه. بصوا يا جماعه والله فيها حاجات تحفه تحفه. بصوا البلوز 15 جنيه، شايفين تحفه تحفه. الطب 15 تحفه، بيجيب 15 يا جماعه والله العظيم ما فيها اي حاجه. بصوا ديت دي ب 35، شايفين؟ بصوا الاشكال. انا النهارده نازله عشان لبس العيد. بصوا 35 جنيه. بصوا 35 جنيه. دي جيبه برضو باستيك 35. بصوا الشورت ده ب 35. الجيبه العسل دي ب 35. اي حاجه من دول ب 35. شايفين؟ بصوا دي اللي هي بتلمع كده، ده فستان 35. اي حاجه من هنا ب 35. اي حاجه من هنا ب 35. التيشيرت ده ب 35 جنيه مفيهوش اي حاجه. الشورت ده ب 35 جنيه برضه مفيهوش اي حاجه. بصوا 35. بصوا البلوزه دي برضه ب 35 مفيهاش اي حاجه. وده الحاجات دي بصوا شايفين؟ دي برضو 35. اي حاجه مننا ب 35 جنيه. شايفين؟ بصوا القميص ده اطفالي تحفه 35 جنيه. بصوا دي ب 35. وسكر بصوا 35. عسل بصوا بنطلون ب 35. ده شورت دوت برمودا. دي برضو بتاعت ولد حلو كده شاب كده ب 35 برضو. اي حاجه من هنا. وده برضو اي حاجه من هنا ب 35 جنيه. بصوا بصوا ده مفيهوش اي حاجه 35 جنيه. شايفين؟ بصوا اي حاجه من هنا ب 35 جنيه. بصوا ده 35. اي حاجه 35. بصوا جيبه بلوزه بنطلون اي حاجه شورت. بصوا ده مفيهوش غلطه. بصوا 35 جنيه. بصوا من ورا شايفين بناتي بفيونكه يعني ده مع ده كده طقم. بصوا ب 70 جنيه. بصوا دي الشورت ده مع ده تحفه بناتي ب 35 جنيه. اي حته ب 35 جنيه. اي حاجه من هنا ب 35 جنيه. بصوا بصوا اي حاجه ب 35 جنيه. ده بتاع البحر ده 35 جنيه. بصوا عامل ازاي. اي حاجه ب 35 جنيه. اي حاجه. ده بتاع المايو برضو بتاع البحر 35. العطور ده ب 35. البنطلون ده ب 35. اي حاجه هنا ب 35 جنيه اهو زي ما انتم شايفين اهو. عشان ما تقولوش ايه 35 جنيه عشان بصوا كل ده 35 جنيه. اي حاجه من هنا ب 35. بصوا سيبوا تنقوا اللي انتوا عايزينه. بصوا السكر ده 35 جنيه مفيهوش اي حاجه. بصوا من ورا بصوا عامل ازاي 35 جنيه تحفه. الشورت ده ب 35. ده مع ده كده طقم برضه. ده شورت برضه 35. اي حاجه من هنا. السكره دي ب 35. بصوا عامله ازاي والله ما فيها حاجه خالص. بصوا بصوا من ورا من قدام. ده كمان برضه ب 35 جنيه اهو. اوريها لكم برضه اهو. بصوا عامل ازاي. بصوا الشورت ده 35 واللي ورا ب 35. التيشيرت 35. بصوا السعر اهو. شايفين شايفين والله حاجات جميله 35 جنيه. بصوا السكر. بصوا بصوا العسل 35 جنيه بس ده زي مايو بس قطعه واحده. بصوا
بصوا ده الفستان ده ب35 شايفين 35 ده ب35 ده ب35 ده برضه 35 شورت بناتي 35 اي حاجه من هنا ب35 بصوا ده 35 برضه بصوا عامل ازاي بصوا اي حاجه ب35 جنيه شايفين 35 بصوا السكر ده ب35 بصوا عامل ازاي بصوا 35 جنيه اي حاجه من هنا ب35 جنيه بصوا وانا واقفه على الستاند اهو 35 جنيه بصوا الله بصوا ده تحفه 35 جنيه 35 بصوا من ورا عامل ازاي 35 جنيه تحفه شايفين بصوا الاشياء ستاند تانية ب35 اهي بصوا 35 بصوا لك كده اوريك بصوا دي بيجامه 35 تيشيرت 35 اي حاجه 35 بصوا دي جيبه ده شورت ده بصوا 35 اي حاجه من هنا 35 جنيه بصوا 35 جنيه بصوا بلوزه 35 اي حاجه من هنا ب35 بس دي برضه 35 بنطلون عامل بصوا بنطلون وعليه زي جرد كده بصوا ده بنطلون برضه ده بنطلون دي كلها دي مناطيل 35 جنيه بصوا كل دي مناطيل ب35 جنيه اي بنطلون من دول ب35 جنيه شايفين اي بنطلون ب35 جنيه الجنس ده اهو مش اي حاجه ب35 جنيه اي حاجه من دول ب35 جنيه شايفين اي مناطيل دي جيب ده جنس ده بصوا عامل ازاي ده بتاع كبار بقى بصوا عامل ازاي اهي بصوا زي دريس كده زي ده كده بصوا عامل ازاي الحاجات دي كده كلها عبايات كلها فساتين ب 175 125 بصوا زي ده كده زي فستان اهو بصوا زي عباية كده بس هو فستان سارة يعني هو عايز مناسبة ب125 العباية دي ب125 بصوا اي حاجة هنا بس ده عامل ب125 اي حاجة من هنا ب125 بص العباية دي برضو ب125 اي حاجة ب125 القطيفة ده بس قصير ب125 بصوا كورنيش كده ب125 اي حاجة من هنا ب125 بصوا ده ب125 بصوا ده دي جلابية عباية كده بصوا عباية ب125 برضو بصوا هنا ده ب125 اللي هو قب كده بصوا شايفينه ده زي اسدال كده ب125 دي عباية ب125 بصوا دي اشكالها بصوا كل الاشكال دي ب125 عباية ده قميص جلابية اهي عشان الوقفة دي برضو ب125 اي حاجة من دول ب125 دي ب125 تحفة كبيرة اهي طويلة ده فستان وده برضو فستان ماكسي وده جلابية للبيت العباية ده قميص بس كورنيش بصوا شايفة عاملين ازاي الكورنيش اهو ب125 برضو دي ب125 اي حاجة من الحاجات دي ب125 زي ما انتم شايفين كده اي حاجة من هنا ب125 شايفين اي حاجة ب125 بصوا انا بوريكم وانتوا ايه قولي يعجبكم دي برضو عباية 125 اي حاجة من هنا ب125
بصوا ب 125. اي حاجه من هنا ب 125. بصوا الاشكال 125 ب 125. بصوا الاشكال ب 125. ده ب 125 برضه فستان بس قصير، لا ماكس. بصوا عامل ازاي طويل بس بنص كم. بصوا 125. كل الحاجات دي ب 125. كل الحاجات دي ب 125. الحاجات دي كلها ب 125 يا جماعه. اللي يجي ينقي زي ما هو عايز، وكل واحد بذوقه ب 125. العبايه دي كمان ب 125 بس بنص كم. بصوا شايفين قد ايه طويله، ب 125 بنص كم. تحفه. بصوا قماشتها حلوه قوي قوي قوي. بصوا القماشه حلوه قوي. بصوا 125. اي حاجه من دول ب 125. دي برضو ب 125. ده زي جارد كده مفتوح، اوريهولكم صغيره خالص. ده ب 125. بصوا زي جارد اهو. بصوا بيتفتح ازاي. بصوا ب 125. ب 125. بصوا اي حاجه ب 125. الحاجات دي كلها ب 125. هوريها لكم كده من بعد. بصوا اي حاجه من دول ب 125. شايفين